قمرون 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 قمر سيدنا النبي قمرون وجميل. ونشكرهم ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لهم ولذويهم ولأولادهم ويبارك لهم في أموالهم وأشيائهم، ويجعل هذا العمل سقاية الماء ذخرا لهم يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نشكر فاعلين الخير الذين سقوا للناس الماء، والله يجزيهم عنا خير الجزاء، ونترك جزاتهم على الله، أننا نقدر على جزائهم ونترك جزاتهم على الله عز وجل. والله اسقيهم من يد حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم شربة ماء لا يظمأ بعدها أبدا. اللهم اسقيهم من ماء زمزم. كل العباد وعم نوالها كل العباد، حبيب الله يا خير البرايا. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. Today is Thursday, 9th of May, here in Rafah. We are able to distribute clean drinking water for displaced families who are suffering from lack of healthy water. We thank FGRF for their support, and may Allah reward all the donors for their